Madeleine chocolat، خفيف ريشه، ناجح من اول تجربه، سر كامل في القوام تاعه، ما نحتاجوش فيه ضراب كهربائي، غير بال fouet وهو يخرج خفيف. عندي زوج حبات بيض بدرجة حرارة المطبخ، l'arôme تاع الكراميل، ونزيد عليه هنايا نص كاس تاع سكر، ونخلط مليح هذاك السكر حتى وين يذوب لي كامل. زدت عليه هنايا نفس العبر زيت، كملت هنا خلطت كامل هذاك الزيت مع البيض. هنا كي تخلط لي مليح زدت عليه نفس العبر حليب، كملت تاني هنايا خلطته مليح حتى جانس كامل الخليط، وزدت عليه زوج مغارف تاع كاكاو. هنا الكاكاو من الافضل تكون النوعية الجيدة اللي تكون الريحة تاعه شابه. زدت عليه هنايا كاس تاع فرينه، زوج اكياس تاع خميره الحلويات، ما يعادل 20 غرام. خلطت الخليط تاعي هنايا مليح، تدخلت كامل هذيك الخميره والفرينه ويتجانس لي الخليط، ونتحصل على كامل السر اللي راه في القوام، ما ثقيل ما خفيف. في الاخير زدت عليه هنايا مغرف تاع خل كمحسن اللي يعطينا الخفاف في ال madeleine تاعنا، يجي خفيف ريشه. هنا وجدت كامل ال moule تاعي، عمرته كاع هنا ب les caissettes، وعمرت الخليط في la poche باش تجيني الخدمة سهلة. عمرت كامل هنايا les caissettes، درت غير النص وخليت النص باش ال madeleine يطلع. هنا الكوشة راهي حامية مسبقا، زينته هنايا بحبيبات الشوكولا ودخلته يطيب. هنا بعد ما طاب خرج خفيف ريشه ما شاء الله. جبت هذه تاع العسل ثقبته كامل حتى لتحت، وراني دايرة هنا chocolat à tartiner، عمرتها تاني في la poche، ونعمر هنايا الحبات تاع ال madeleine. هنا كملت كامل الحبات عمرتهم وحطيتهم هنايا في ال plat. وفي الاخير كانت هذه هي النتيجة تاع ال madeleine. تلاقاو في وصفه سهلة وفي فيديو جديد. سلام.